راكم تراطيو vraiment بنه top top top، غير سيوها يا البنات. ديري abonner و explore و j'aime و commentaire، وراح نعطي لك ابن وصفه واسهل وصفه. Alors يا زينة، جيبي البطاطا نتاعك قشريها على حسب ال quantité تاع افراد العائلة عادي. انا هنا زربت لكم فيديو، ومن بعد تيك اغسليها، ومن بعد جيبي هذيك القطعة نتاعك، احكمي البطاطا قطعيها des cubes صغار، مربعات صغيرة، ما هي خشينه ما راهي رقيقه. وردوا بالكم parce que كاينه واحد البطاطا ما طيبش صامته، تسمى هذه لازم تنقصي لها الفرنو وتخليها طيب على اقل من مهلها. من بعد احكمي الحبة تاع البصل ديالك، زيدي قطعيها هكذا مكعبات، تقطيع عشوائي، حطيها في المقله directement. زيدي حكمي الحبة نتاع الطرشي ديالك اللي راح تشوفيها تكون شوية كبيرة، وقطعيها كيف كيف تقطيع عشوائي وحطيها فوق البصل. من بعد زيدي لها الملح، زيدي لها الفلفل الكحل، زيدي لها شوية نتاع زعتره، وشنو تاني، زيدي لها les épices تاع شاورما يجوا بزاف بنان معاها، وزيدي شوية كركم. ديري زيت الزيتون ولا زيت عادية كيما حبيتي، وزيدي morceau نتاع الزبدة تاني يجي بنين يعني فيها. حطيها تتحمس، و temps en temps زيدي لها شوية تاع الماء باه ما تلصقلكش داخل المقله وما يتحرقوش les épices. كي تبان البصل والطرشي زيدي البطاطا، خليها تتحمس مرقيه. هنا دائما انا نكسر حاجة في الكوزينة باينة. من بعد كسري عليها الحبة تاع البيض بعد ما يطيب لك البطاطا والبصل والطرشي نتاعك. تحبي تخفقيهم، تحبي تخليهم معوينات، زيدي شوية فرماج ما راهوش يعني nécessaire، خليه يذوب وذوقيها ورجعي لي بالخبر.